اشتري ميكاش اشتري ميكاش كل يوم. نهار الخير هذيك السطوة. ايوا بصحتنا. خير. تبارك الله عليا. وصلت التليفون دابا اللي تكاغطو جيت كارمليت. انت ديما بوزينه تسلح ندينا. هذا غرام المشاهدين هذا. والسلام عليكم المشاهدين. انا كنت كامل لاباس دارونا كله ونتصلنا نتمنى تكون بخير وعلى خير. نتمنى الفيديو كان بخير وعلى خير تفجيج ونكون حراد نسكر الكاسكر وزي الخيرات نوض ينسيهم الكاسكر وما فرغ الوقت نسكر اغروم نجاو الخصطح نسيتاي والله البهرة تصوماني ولا تبين بهرة. يسكرتي بكل النبي هتكمل بارك الله يا خير. شغل مزمنه يا خالتي. ها شغل مزمنه اللي كندير لك ايوا بارك الله مزمن كازي كيف كنخدم غير السنزه ولا السمن خلاص نبقى البيضه سلوكيه. لا ريال مليح يسكر نسكر المشروع مسمن السنزه ومسمن البيضه. وصلت لي فرشة انا انت ولي ما كل يمونطي غير خالتي لو بلا هو انت ترى يمونطي صافي. ما تريد اكشو ضايس لحمة تديس سلوب هادي رحت على الكوزينة حقا صافي ييت